دون مانيير جينيرال كاينين ثلاثه د الحوايج اللي كيخليوك اليوم تشري في الاسم كريم نعيمه، اللي كيخلي نعيمه تقول داكشي اللي كتقول والتعامل اللي كتعامل به والتصرفات ديالها لا ميم شوز سميه فدوى. كاين ثلاثه د الحوايج اللي غيخليو فدوى، اللي كدير داكشي اللي كدير وكتقول داكشي اللي كتقول. لي جون فون سو كيل فون دو لا مانيير دون تيل لو فون سور لا باز دو كي سون اي دو سو كيلز اون ابري. Je vais le répéter parce que ça c'est capital. Il a acheté ou lié avec le cadeau lion. Rattrapons vraiment bien. People do what they do, the way they do it, based on who they are and what they learned. OK? Allez, rattrapons juste l'oulidez. D'accord? Même parent. Est-ce que ça vous est déjà arrivé? Juste l'oulidez, même parent. Hadakharj. هكا وهذا خارج هكا اتل بوان كو لا مير كتبدا تقول لك واش هادو دابا بجوج وما انا وليتهم ما يمكنش راه ما فهمش راه ربيتهم ورا هذا ولكن راه واحد ما عنده حتى علاقه مع الاخر واحد كيجتهد وخدام ومزيان ومعقول والاخر اش نقول لك محمقني مخرج لي خارج ليا من الجنب كي كوني دي جون كوم سا دون لا فامي في العائله كومون فولي اكسبليكي كومون فولي اكسبليكي سي سا سي هي هادي سي هادي لي جون فون سو كيل فون دو لا مانيير دون تي لو فون بازي سور كي سون اي سكيزون ابري الوغ غادي نفسر ليكم هاد لي دو زونفون مثلا لي الفريد واحد باغ كوانسيدونس إلا كومونسي أفار دي شوز بيان إي لا مامون سون فير إكسخي كتقولو برافو عليك سي مانيفيك Je suis fière de toi. I'm very proud of you. You are great. You are amazing. La chose par malchance, on a loulé ni j'ai pris quelque chose pour y aller. Mère, tu n'y as pas. Amel, comme fais-tu? Ah oui, les mères, tu ne me fais pas chouette. Tu gardes chouia. Ou elle a donné à elle que ma cadeau est. Ou même, mais mustahin, tu as jeté une case de ma clé. Non, pas clou. Il a pas pris quelque chose là. À force de répéter là ou de répéter là, hein, je suis la même maman. Ou elle est qui n'est pas. عطيتو تربيه شي بلا ما نشعر وهذا عطيتو تربيه وحده اخرى وفي الاخر كنجي كنقول ويلي ما فهمتش علاش هذا خرج مقاد وهذا خرج عوج اون فيت لا مامون المعامله ديالها كما كديرها ما كاينش غير هي بوحدها من وراها كيجي الاب من وراها كيجيو الاساتذه من وراها كيجيو الخوت والخواتات من وراها كيجيو لانفيرونمون لي زامي من وراها كتبعك الخدمه اكسيتيرا